انا زين، والنهارده معايا 5 ساعات بس جوه القلعه، واللي هتشوفوه في الفيديو ده عمره ما حصل بالطريقه دي قبل كده. هنفتح ابواب مقفوله، هننزل تحت الارض، وهنحكي اسرار لو اتقالت من 100 سنه كان ممكن تودي ناس ورا الشمس. المكان اللي انا واقف فيه دلوقتي مش مجرد قلعه، ده مسرح لخيانات ومؤامرات ودم، وفي اسرار محدش حكاها لحد دلوقتي. هل فعلا صلاح الدين بنى القلعه عشان يحمي القاهره ولا عشان يسيطر عليها؟ في فيديو النهارده هنكشف كل اسرار قلعه صلاح الدين الايوبي، مكان مذبحه القلعه اللي عملها محمد علي، وبالذات السر الاخير. سنة 1176 صلاح الدين شاف إن القاهرة مكشوفة لأي غزو خارجي، واختار إن هو يبني القلعة على جبل المقطم. ليه هنا بالذات؟ لأن من هنا حرفياً تقدر تشوف كل القاهرة. أي غزو جاي من بره تقدر تشوفه قبلها بأيام. بص، اغلب الناس اللي بتيجي القلعه بتشوف مسجد محمد علي والساحات الكبيره والمتاحف، بس محدش بيركز في اللي موجود تحت الارض. في روايات بتقول ان القلعه دي مليانه غرف وممرات تحت الارض بتوصل القلعه ولاماكن تانية في القاهره، لحد النهارده مقفول على فكره. تخيل انك جندي في القرن ال 12 ماسك سلاحك، تلاقي ان في ممرات بتنقلك من حصن لحصن، ولا حتى الجن يقدر يعرف لك مكان. شايفين السرداب ده؟ السرداب ده تقريبا بقاله سنين محدش دخله. اللي بيتقال ان جوه الممرات ديت في مخازن واسلحه ووثائق ما ينفعش تطلع للعلن، وبعضها لسه متشال ايام العثمانيين. انتوا متخيلين الفتره قد ايه؟ في برضو اشاعه بتقول ان القلعه بتوصل لجامع عمرو بن العاص، ولو الكلام ده صح يبقى احنا قدام شبكة أنفاق سرية موجودة تحت القلعة. في كمان إشاعات عن إن في دهاليز تحت الأرض محدش يعرف آخرها إيه. بس تفتكر هو ليه صلاح الدين كان ممكن يهتم بالممرات اللي موجودة تحت القلعة؟ هل عندك إجابة لدوت ولا عايزني أشرح لك أكتر؟ وفي بعثات أثرية بتحاول تدور على الممرات ديت، بس لحد النهاردة محدش أعلن إن في اكتشاف مثلا في القلعة. خليني أشرح لك دلوقتي بحاجة إحنا عايشينها النهاردة. أنت أكيد سمعت عن أنفاق غزة، اللي هناك بيستعملوا الأنفاق عشان يدافعوا عن نفسهم ويقدروا يتحرروا، ينقلوا السلاح والمؤن. هي مش مجرد أنفاق تحت الأرض، دي حياة كاملة وحرفيا تقدر تعيش تحت. صلاح الدين كان بيفكر بنفس المنطق في حملاته ضد الصليبيين. هو عارف ان المعركه مش مضمونه، فساب لنفسه كارت اللي هو شبكه تحت الارض، زي اللي بيعملوه دلوقتي بالظبط في غزه. فكر دلوقتي فيها، لو انت بتتهزم فوق خلاص، اما لو اتهزمت فوق ونزلت تحت فانت لسه عندك فرصه تعيش وتتحرر وتحقق المستحيل. بس هل تفتكر ان في اصلا اسرار لسه مستخبيه، ولا الاسرار دي هم عارفينها بس مش عايزينها تطلع لحد؟ عايزك تشاركني رايك وتقول لي، هل فعلا في اسرار لسه مستخبيه لحد دلوقتي، ولا هم عارفينها وفعلا مش عايزينها تطلع لحد؟ اكتب لي رايك في الكومنت. اكتر جزء مرعب في القلعه هو السجن، وهو اكتر جزء مرعب في اي حاجه عامه. تخيل معايا حيطان سميكه وزنزانات ضيقه، واللي بيدخل هنا مش بيطلع تاني تقريبا عايش. من الحاجات اللي محدش يعرفها هنا ان القلعه ديت استضافت مساجين واسماء تقيله فعلا، زي السادات رئيس مصر سابقا كان مسجون هنا في الزنزانه رقم 54، والسبب انه كان سسبكت في اغتيال وزير الماليه الاسبق امين عثمان سنه 1944. ومن الناس اللي اتسجنوا هنا برضو الشيخ امام والشيخ كشك واحمد فؤاد نجم وابن تيميه. يعني السجن ده شاف ناس عقولهم كبيره قوي، وناس برضو وحشين جدا ومطلوبين للعداله وخطر. بس السؤال هنا، هل السجن فعلا ده كان للعدالة، ولا كان تسكيت للمعارضة وقمعهم ووسيلة للدولة عشان يتخلص بيها من أعدائها؟ لأن زي ما قلت لك اللي داخل القلعة مسجون غالبا مش هيخرج منها غير جثة، زي ما حصل للمماليك سنة 1811.
القلعة دي مش مجرد حجارة، دي واحدة من أبشع الحوادث اللي حصلت في تاريخ مصر كله، وهي مذبحة القلعة عند باب عزة. سنة 1811 محمد علي قرر يستضيف كل المماليك اللي موجودين في مصر ويعمل لهم زي عشاء فاخر جوه هنا. وساعتها قرر محمد علي ان هو يتخلص من كل حكام المماليك اللي ممكن ان هم يهددوا حكمه، فقال لهم ايه، تعالوا نتعشى سوا، نخش القلعة، تعالوا بثيابكم يعني احسن حاجه عندكم والخيل بتوعكم وكل الحاجات الجامده بتاعتكم يعني، وتعالوا نتعشى عشاء فاخر، عشاء ملوكي يعني. واللي هم ما يعرفوهوش ان العشاء الملوكي ده كان اخر اكل يخش بقهم. تخيل عدد ما يقارب من 500 فارس مملوكي دخلوا باب عزب واتذبحوا كلهم. هم ما اتذبحوش قوي يعني، هم كان في وقتها عادي رصاص واتضرب عليهم نار. بعد ما الابواب اتقفلت ابتدوا يرشوا عليهم نار من كل حته من فوق اسوار القلعه، والمشهد ده اتسمى بمذبحه القلعه. ونجا مملوكي واحد بس منهم، ولو عايزين يحكي قصته اكتبوا لي في التعليقات. ومن اللحظه دي محمد علي هو بقى الحاكم الوحيد لمصر. بس السؤال هنا، هل محمد علي كان خاين ولا كان عبقري سياسي قدر ان هو يستولى على السلطه بذكائه؟ ايا كانت الاجابه، ادام مثال في المنطقه اللي هناك ديت، ويقال ان هو ندم بعد ما عمل كده، بعد ما قتل تقريبا اكتر من 1500 بني ادم. فيا عالم، ربنا يرحمك. طيب احنا دخلنا جامع محمد بن قلاوون، اتعمل من قبل محمد علي ب 700 سنه قبل ما يمسك الحكم اصلا، وبيقولوا ان هو العواميد اللي فيه كل عمود جاي من العصر اليوناني، عصر روماني وحاجات كده غريبه قوي يعني. المهم يعني ان بعد محمد علي جه نابليون بونابرت اللي هو بتاع فرنسا ده، على فكره كان قائد جامد قوي. خلى الجامع سجن وسماه سجن ورا الشمس، وحفر في الحيطان وبوظها شويه. ديت الاخرام اللي انا اتكلمت عليها قبل كده بتاعت نابليون بونابرت، جه كسر الحيطه حرفيا. شكلها غريب يعني، كان حاول يشوه المسجد يعني او الجامع اكتر. وبس يا سيدي، فدي تقريبا قصه جامع محمد بن قلاوون. وهنلاقي ان قبل محمد علي كان في مماليك عايزين يعني زي دلوقتي العصر دلوقتي ان انت تعمل حاجات للدوله وكده واقتصاد. زمان عشان كانوا يخلوا الملوك شكلها احسن كانوا بيعملوا جامع ومسجد، فده اللي كان بيتباهى بيه الملوك زمان يعني. بس ودي تقريبا كل حاجه عن جامع محمد بن قلاوون في قلعه صلاح الدين الايوبي. جامع محمد علي ما كانش مجرد جامع، ده كان رساله. اتبنى على الطراز العثماني، معرفش سنه كام، سنه من السنوات وكان اضخم مسجد القاهره وقتها. لكن ليه اتبنى جوه القلعه؟ الجواب كان فعلا واضح، اتبنى جوه القلعه عشان يبان من اي منطقه في القاهره. لو ماشي في اي شارع او حاره عينك تبص فوق وهتلاقيه. وده كان الفليكس بتاع محمد علي زمان يعني، ان هو عايز يخلي اي حد ماشي في الشارع يشوف المسجد بتاعه. كان عايز يخلي اسمه مطبوع في عيون كل مصر. واللي بيتميز جامع محمد علي ان هو معمول على الطراز العثماني، وهتلاقيه شبيه جدا لجامع آيا صوفيا اللي موجود في تركيا. واللي قليل يعرفوا ان الراجل اللي عمل مذبحة القلعة وأنهى حكم المماليك وقتل أكتر من 1500 مملوكي مدفون جوه الجامع في آخر حتة من الجامع، وهو قبر محمد علي. زي ما انتم شايفين هتلاقوا عند القبر إن محدش ينفع يخش وحاطين شريط عنه، بس احنا في القناة هنا مختلفين. في القلعة برضو هتلاقي في متحف الشرطة. تعالوا نخش ناخد كده نظرة سريعة، وعايزكم برضو تشوفوا المنظر اللي هناك عامل ازاي. ساعة بتاعة القلعة. يلا بينا نخش نشوف متحف الشرطة القومي بيقول ايه على السريع كده، عشان احنا معانا بالظبط 10 دقايق. خرجنا من المتحف الأولاني ودخلنا المتحف الحربي، فتعالوا نوريكم شوية حاجات موجودة جوه كده. هتلاقوا أصلا في داخلة المتحف كلها مدافع وكلها زي دبابات وتمثال قدام. فأنا عايز نستكشف الموضوع بشكل أكبر لأن خلاص مبقاش عندنا وقت.
المتحف الحربي هتلاقي فيه اكتر من دبابه واكتر من طياره ورؤوس حربيه شكلها زي الحقيقي بالظبط. انا معرفش بصراحه اذا كانوا هم حقيقيين ولا لا، بس شكلهم بجد واقعي جدا بالنسبه لي يعني. ولا انت رايك ايه؟ جامدين صح؟ خلينا نخش المتحف من جوه نشوف هو عباره عن ايه. وانا برضو خدت لكم كام لقطات كده من جوه. احمد المصور الخطير يا جماعه، اللي بيساعدني في التصوير احسن مصور في الدنيا مش راضي احمد. عن حاجات كتير على فكره. اعملوا في حاجات أنا سبسكرايب مش راضي. للشانل بتاعته عشان هتلاقوا حاجات. Yeah. I don't think he is talking to us. ما علينا، اعملوا سبسكرايب للشانل بتاعته عشان الراجل ده جدع. دخلنا المتحف الحربي القومي، قالوا لنا ممنوع التصوير بالكاميرا، ممنوع التصوير بالكاميرا، عادي التصوير بالموبايل. صورنا بالموبايل، ممنوع التصوير موبايل فيديو، صور بس. بعد 5 ساعات جوه القلعه، السؤال اللي انا سالته في الاول لسه بيرن جوه دماغي، هل القلعه فعلا اتبنت كدفاع ولا عشان تتحكم فيه؟ من اللي انا شفته القلعه كانت كل حاجه في نفس الوقت، وده بالظبط كان الهدف، ان السلطه تبقى شايفاك وانت في نفس الوقت شايف السلطه. لو التاريخ فعلا بيعيد نفسه، يبقى القلعه لسه شايله اسرارها ومستنيه حد يكتشفها، او هم مكتشفينها فعلا بس مش عايزيننا نعرف. تعدوا لان دي مجرد البدايه وبس كده يا سيدي. وما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب عشان تشوف كل جديد. انا زين، ودي كانت مغامرتي في قلعه صلاح الدين الايوبي. وخلي بالك هنكتشف اسرار محدش يعرفها.